بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. وبعد، فكتاب الله تبارك وتعالى هو الكتاب الخالد المعجز الذي أراد الله تبارك وتعالى له البقاء والخلود، وجعله مهيمنا على ما قبله من الكتب وناسخا لها. هذا الكتاب العظيم يحوي الجواهر والغرر والنفائس والدرر. هذا الكتاب العظيم هو المعين العذب الذي يتردد عليه المؤمنون وينهلون من معينه الصافي. هذا الكتاب العظيم هو الكتاب الذي تعبدنا ربنا تبارك وتعالى بتلاوته وحفظه وتعلم أحكامه والاستشفاء به وتدبر آياته. من جواهر هذا الكتاب العظيم سورة الفاتحة. هذه السورة العظيمة التي وصفها رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنها أعظم سورة في كتاب الله العظيم، كما في حديث أبي بن كعب رضي الله عنه. هذه السورة العظيمة هي السبع المثاني، وهي القرآن العظيم الذي أوتيه النبي صلى الله عليه وسلم. من أسرار هذه السورة العظيمة أن الله تبارك وتعالى ابتدأ بها كتابه العظيم وافتتح بها كتابه العظيم. ومن أسرار هذه السورة العظيمة أن الله أمرنا أن نفتتح بها الصلاة، وجعلها ركنا في الصلاة، لا تصح الصلاة إلا بها. من أسرار هذه السورة العظيمة أن الله ابتدأها بحمد نفسه، فحمد نفسه وذاته العلية إلى خلقه، وهو تبارك وتعالى المستحق للمحامد والمدائح جميعا. من أسرار هذه السورة العظيمة أن الله ضمنها أنواع التوحيد، فأثبت في هذه السورة العظيمة ربوبيته وقيوميته على خلقه، وأثبت في هذه السورة العظيمة ألوهيته واستحقاقه تبارك وتعالى للعبادة. من أسرار هذه السورة العظيمة أن الله جعلها ثناء ودعاء، فقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين هي ثناء وتمجيد وتحميد لله ربنا تبارك وتعالى المستحق لذلك كله. والنصف الآخر من السورة هو دعاء لله تبارك وتعالى بأن يهدينا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذه السورة العظيمة رقية، كما في الحديث أن الصحابة رضي الله عنهم رقوا بها سيد الوادي الذي لدغ، وأقرهم النبي صلى الله عليه وسلم. هذه السورة العظيمة سورة شافية كافية، أودع الله تبارك وتعالى فيها من الأسرار الشيء الكثير. ويقال إن الله اختصر في سورة الفاتحة ما أودعه في كتابه الكريم، ثم اختصر ذلك في قوله إياك نعبد وإياك نستعين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.